المقدره هنايا راح نضيف شويه، ندير شويه تاع الزيت، وعندنا هنا حبه بصل نربيها كيما راكم تشوفوا. راح نحطها فوق النار باش يتقلى لي شويه تاع البصل هذاك، ومن بعد راح نضيف هذوك العناق تاوعي. غنضيف بعد ما تقلاو لي، شوفوا بعد ما تقلاو لي راح نضيف لهنا شويه تاع الماء ونخليهم يطيبوا. شوفوا هنايا قليل فقط ماشي بزاف. راح نغطي، هنا راح نزيد الماء، راح نغطي الدجاج تاعي ونغطي عليه ونخليه يطيب، وبعد نكملوا الوصفه. هنايا ضفنا البطاطا تاعنا وراح نغطي عليها ونخليها تطيب حتى ينشف لي المرق ويطيب لي الدجاج تاعي. وتشوفوا كيفاش غنكملوا الوصفه. هاي ليك لاصوص تاعنا، شوفوا كيفاش جات تهبل مع البطاطا هذيك طابت، والدجاج تاعنا اللي نحيناه. هنايا راح نحطو في المقله نحمرو شويه، والبطاطا تاعنا راح ندير لها العقده هي حبه بيض، شويه تاع القارص، شويه تاع المعدنوس، راح نخلطهم وراح نضيفهم لهذا لاصوص باش تعقد لي مليح. هاي ليك العقده تاعي، شوفوا راح نضيفها في هذيك لاصوص كامل. راح نقص عليها النار شويه فقط ونطفيها. اذا هاي شوفوا راح نطفي عليها غير تغلي لي شويه، لان انا طفيت ونحيت الدجاج تاعي رجعتها فوق النار. راح نطفي عليها ونكملوا الدجاج. هذا هو الطبق تاعنا، شوفوا كيفاش جا يشهي. هذاك الدجاج اللي نحيته حمرته شويه تاع الزبده وشويه تاع الزيت، تقدري ديري غير شويه تاع الزبده. اذا شوفوا كيفاش حمرته، شوفوا كيفاش جاي شهي وبنين مع هذيك لاصوص المريقه بيضاء وهذيك البطاطا. شهيتكم في الجنه. اذا عجبتكم الوصفه جربوها على طريقتي. لا تنساوش ديروا لايك، تشتركوا في القناه، تشاركوا مع اصدقائكم. واذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تدعمونا بلايك واشتراك، وايضا حطوا لي تعليقكم رايكم في الوصفه. واذا نقول لكم بقاو على خير في وصفات قادمه ان شاء الله. تهلاو في رواحكم.